السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا الجزء الجديد من الدورة ديالنا اللي هي دورة بايثون بالدارجة. في الجزء السابق كنا زدنا البوطون ديالنا، وفي هذا الجزء قلنا غنزيدو الفونكسيون، لكن قبل ما نزيد الفونكسيون فغادي نزيد بعدا داك اللابل اللي كتافيشا فيها يعني فوتر بي ام اي اي. فغنقول اد لابل، ولا اد ماشي لابل وانما اد تكست. فغنجي غنديكلاري فاريابل تكست كيف شفنا من قبل اللي كنعطيها تكست اللي كتاخد الروت وكتاخد كيف شفنا الهيت. نعطيوها الهيت واحد للطول، والوايت اللي هو العرض هو 10، وغادي نعطيوها فين غادي تكون تكست تيب بوان جريد وكنعطيها فين كنقول بان الرو غيكون لا ليني اللي هي 8 حيت باش تهبط لتحت، والكولون خانة اللي هي 3 باش تكون هي يعني تحت الفورم اللي ديالنا. اكزيكوتي الاخر ديالي. فهنا كيف كتشوف جات هنا تحت. فدابا فاش ندخل انا هنا البوا وندخل لا طاي، فنكليكي على كالكولي فتافيشي عندي هنايا يعني لا فالور ولا النتيجة. ولكني نسيت واحد القضية اللي هي اللابل رقم 3. فدابا غادي نهزها من هنا وغادي نزيدها هنايا، خصنا نزيدها حتى هي اللي هي غادي نكتب فيها فوتر بي ام اي، وغادي نعطيها اللابل اللي هي 3، هنا ايضا 3. فدابا إلا رجعنا اكزيكوتينا شوفو الريزولتا اللي غيعطينا. فعطاني فوتر بي ام اي، ولكن راني انا غلط في شي حاجة. فهنا لابل 3 فعطيناها في الرو 3، فخصها تكون في الرو 8، والكولون اللي هي 2 باش تجي حدا البوطون. فدرنا اكزيكوتي جينا لهنا، فانت فوتر بي ام اي وهنايا غادي تكون الريزولتا. فغادي نعاودو دابا كما قلنا فدابا غادي نشوفو كيفاش نزيدو الفونكسيون اللي غادي تحسب لنا البي ام اي. فبالنسبه للبي ام اي اللي هي لانديس ديال لاماس، فهو شنو هو الكيلوغرام مقسوم على طول اس 2. فهذه هي النتيجه. هذا هو باش كنحصل على البي ام اي. فنجي لهنا نزيد واحد كومونتير ونكتب calculate BMI. فغنجي لهنا غنديكلاري الفونكسيون ديالي نسميوها calculate. هاد calculate هادي كما قلنا يعني غادي تاخد الكيلوغرام. فدابا انا عندي يعني كما شفنا من قبل، فانا هنايا عندي string var يعني لا فاريابل ففيها string، يعني التيب اللي هو string. وكيف كنا شفنا من قبل في الدروس السابقة، فباش يعني نكالكولي فخصني نحول من string للفلوت، حيت النتيجة حنا هنا غتكون عندنا عدد عشري، حيت باش نحسبو لاماس ديال يعني لانديس ديال لاماس ولا المؤشر ديال كتلة الجسم، فكيعطيني النتيجة على شكل عدد عشري. باش نحسب انا النتيجة اللي على شكل عدد عشري فخصني نحول داك string الفلوت. وكيف شفنا من قبل الفونكسيون اللي هي float اللي هي convert a number or string to يعني to float. معرفتش علاش هنا دايرين to an integer or return 0 if no arguments. هي normalement it converts to float. anyway المهم هنايا غادي نعطيو لا فالور. فلا فالور كيف شفنا من قبل عندي في لا فاريابل هي كيلوغرام وكنقول كات. فانا دابا ريكوبيريت لا فالور اللي عندي في الكيلوغرام. كما قلنا يعني الكيلوغرام كيتقسم على عاوتاني فلوت، فكنحول عاوتاني لا طاي. من بعد ما حولت الكيلوغرام كنقول هيت بوان جيت. فهذا الطول عاوتاني كنحولو للفلوت. والاس كيف شفنا من قبل في الدروس الاولى فكنديرو بهاد الطريقه، يعني بجوج النجمات كندير الاس اللي هنايا عندي اس 2. فغادي نعاود عاوتاني ندير فلوت هكذا وكندير هيت بهاد الطريقه وكنقول بوان كنقول جيت هكذا. فانا ريكوبيريت
الطول والكيلوغرام، فكنقسم الكيلوغرام على الطول مضروب في الطول، يعني ولا الطول أس 2. وباش نعطيه انا لهاد اكس تي هادي اللي عندي هنايا كيف شفنا من قبل، كنجيبها هي سميتها كنقول بوين انسيرت كيف شفنا من قبل، وكنقول الاند كندير لانسيرسيون في الاند، كندير فيرغول وكنعطي الاخر، يعني شنو غادي يتزاد في التالي ديال اكس تي، فكتزاد النتيجة اللي حصلنا عليها. وباش نيكزيكوتي هاد الفونكسيون هادي فكنعطيها للبوطون كيف شفنا من قبل، البوطون اللي هي كالكولي، كنجي لهنا وكنقول كوموند هكذا، والكوموند كنعطيها كالكوليت اللي هي السمية ديال الفونكسيون، وعندك تمشي دير القوسين، حيت الا درتي القوسين راه غيعطيك ايرور، فما كان اكزيكوتيش هنايا الفونكسيون وانما فقط كان نعيط لها. فدابا الا جيت من هنايا و اكزيكوتيت الفيشي ديالي، فغادي نشوفو شنو غادي يعطينا. فإلا جينا نعم سيدي لهنايا ودخلنا مثلا 70 كيلو، وعندي في الطول مثلا 1.60 متر، فإلا درت كالكولي فكيعطيني 32.99 اللي هو الانديس ديال لاماس. فممكن انك تبحث عليه، غادي تعرف تقدر تزيد مثلا الا كانت النتيجة مثلا كبر من 18 فكيعني بانك راك مزيان، كانت صغر من 18 كيعني بانك راك خصك يعني تاكل مزيان، كان عندك يعني مثلا فوق 25 مثلا هنا 32 بالنسبه لواحد اللي عنده 1.60 متر كيعني بانه سور بوا، يعني الوزن ديالو زائد، فالمؤشر ديال كتله الجسم ديالو فهو طالع، فهو ما خصش يفوت 25. فإلا فات 25 فكيعني بان عندك سور بوا. فمثلا انا كنظن بانني 86 وبين عندي 1 وبين عندي 1.82 في الطول، فإلا درت كالكولي فما غاديش يعاود يعطيني، حيت خصني نعاود نيكزيكوتي مرة أخرى. فغادي ندير مثلا 1 ماشي 1 إنما 86 1.82، فندير كالكولي فكيعطيني 28، فأنا زايد ب3 ديال على 25 كيعني بأنني عندي السور بوا، فخصني نقص. فالوزن ديالي يعني المثالي مثلا اللي خصو يكون ربما هو 80، فإلا ضربتيها ربما تعطيك قل من 25. فهذا ما كان بالنسبة لهذا الميني بروجي هذا. فإلا نجحتي فيه مزيان، ما نجحتيش السوليسيون هي هادي، بغيتي تزيد طورو ممكن انك تيستي على الريزولتا كما قلنا. كنتقل من 18 كتعني بان راك كتعاني من يعني من الاخر من الهشاشة، خصك تاكل مزيان. كانت يعني قل من فوق 18 هادي راك مزيان. 25 كنتي فوق 25 كاين راه بان عندك السور بوا، فتي كاع 30 الفوق كيعني بانك راك فايت القياس. فهذا يعني غير ميني بروجي اللي بغيت انا يعني نشوفو فيه هاد القضيه ديال تكنتر. فمازال غادي ندوزو للبروجي ديالنا اللي هو ديال نيشان، اللي غادي يكون فيه كونتاكت اب اللي فيها بحال هكذا كي شفنا حتى هي انترفاس. كنزيد لي كونتاكت، كنموديفي، كنسوبريمي، كندير ريشيرش، كنافيشي، كنرتب، وغادي نتعاملوا مع لا باز دو دوني اللي هي نشوفوا نتعاملوا مع لا باز دو دوني ماي اس كيو ال، وغنشوفوا كيفاش نديروا دي روكيت يعني اس كيو ال لا باز دو دوني، وغيكون اول تعامل عندنا ما بين يعني البايثون ولا باز دو دوني. فغادي نتوقف هنا، ما تبخلش علينا باش بارطاجي، نتلاقاو في جزء قادم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.